السلام عليكم شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زين. رجعنا لكم فيديو جديد من قناة ابو طيبة. هاي التور. طبعا ذيك على طلعت قبل ما ادري بيها. تور شمانة ايش طيرت على نصورها شوي، صرنا هاي ما مصورين. هاي جت لين 9 ان شاء الله. بعد عندنا جبنا جدد صرنا نطفي برج همين. هذا فحم، هاي طيرة ثمان زوج. عندنا ذاك بأحمر واحد وهذا واحد، وعندنا طيرة يمكن والله هاي طيرة. هاي راس مدعبة، حكون طيرة حلوة فيها هزة قليلة. ان شاء الله اليوم همين نجيب لنا كم طيرة، بعد لنا 5 طواير نقص. البيض مال الطيارة الرمانية هاي، والقهوائية وينها؟ والقهوائية ذيك حولناها جوا الزواتل. بس خلينا نوقف التصوير شوي، بس خلينا نطير. هذا عندنا طيرة عباوها طبعا بيها بيضة، بس أنا لازم شوي نحرك الطيور. هاي شجرية بيها ريشتين شري. هاي 10. هاي حطن. هذا اليوم مالك كلش يتوجع. لا حطتين هنا. زين اشوفكم زواجه شوية. سطح صاير هوسة كلش حارة، ما جاي نصعد. هاي صفيحتنا. ويلي ماكو ماي. زين شفت. هنا عندنا البيض مع الرمانية جواية، صارت فيها طخة تذكرونها. هاي البيض مع الرمانية. البيض مع القهوة هنا انفقت هيك بس فوق نسولف شوية دوك. هذا فعلا شوية كلش ما بقى لها شي. والله ولا تطير، كانت فاخة بس واحد يتقدم يمها. راحت عداني بدون فعل. هاي السباقات مالتها بعد بيهم فيهم الاثنين. بارح دكتني علاج مع الدود، خليتني من هنا عندنا همين مع الدود.
وجبت كبسول. هاي الطريقة قلبت من بيها بيض وينها؟ من بيها بيض؟ هسه بيضت وحدة وبقت وحدة. جبت لي كبسول شوف لون أحمر يصير. اهو استعمل الكبسول نكنس البرج. خلنا نطفى شوية. الحين هاي الشكرية وهذا الأحمر ذا فرخ صفراوي. اهو اخوه بكعكل بس مات وهم لا يحتفلوا له والله. هذا هسه يغنون بس عارفين ذني. انا ابيض هم امسك كسرته ما اريد ازقها سيدي اكملها كلها طيرة وفحل وازقها. ماكو بعد. هزازة هاي الطيرة. ايوه هذا الفحل ما هزاز بس هاي طيرة زوجة. هذا الفحل وينه؟ ابو عيون سود اللي غاد راح. راح نترس مي للطيور. هذا الفحل هذا يخبل. هذا كله اسود بس جناحه ابيض وعيون السود. صيد ماكو لان ما جاي نص الساعة وننزل ما نطول. بس يترس مي وانظف البرج وارجع وياكم. والخبز همين ادقهم واسوي له الملح شوية. هالصحاهن وين المرضى هن؟ هي هاي شوية صحت هسه احسن. هاي شوية صحت وهاي بس هاي شي قضبت وين هي صحيح كش ما فيها. هاي بعد هي قضبت. بس قضبت. جيب لكم كبسول هم يشوفونه ارجع وياكم. رجعت وياكم شباب. هذا الكبسول باهو يصير حبايته حمرة واضح عليكم. هاي عندي متلكت جبت لها هاي كبسول قال اخراج كبسول. برج نظفته بعد تراب. هاي الصفحة خلصت مية. العفو كملنا بعد ما عندنا شي. هسه نضمهن فوق بس الخبز على ما يصير مطشر زين وحرام همين ينداس. ومن هاي بعد اختني قلت 100 ترى اطواره مال المي. هذاك مال زواجي الصغير ذا بيتها واحد كبير. هذا لا مال علاج مال اسله. هذا ما عاد شي منه. وختامة الفيديو شباب لا تنسوا اللايك واشتراك حبايب قلبي.